السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تاريخ البوذية يدل على أن الديانة التي جاءت لإصلاح المجتمع والقضاء على التفرقة الطبقية والعرقية وثورة على الوثنية المتطرفة لم تلبث أن تورطت في نحت الأوثان وعبادة الإنسان. ونكتفي هنا بشهادة واحدة لعالم متخصص في تاريخ الديانات الهندية. يقول الأستاذ الهندوكي الفاضل سيوي ويديا في كتابه تاريخ الهند الوسطى، ويتحدث عن عهد الملك هرش الملك البوذي. كانت الديانة هندكية والديانة البوذية وثنيتين سواء بسواء، بل ربما كانت الديانة البوذية قد فاقت الديانة الهندكية في الإغراق في الوثنية. كان ابتداء هذه الديانة البوذية بنفي الإله، ولكنها بالتدريج جعلت بوذا الإله الأكبر، ثم أضافت إليه آلهة أخرى مثل بودستيويس على مر الزمن. لا سيما أرسخت الوثنية قدميها في المدرسة البوذية الفكرية التي تسمى مهايانا، وقد بلغت أوجها في الهند حتى أصبحت كلمة بوذا مرادفة لكلمة الوثن أو الصنم وفي بعض اللغات الشرقية. وقد رأيت بأم عيني المدينة التي اكتشفت من خلال الحفريات التي تمت في تكسلا، فرأيت من تماثيل بوذا مؤسس البوذية الكسرة الكاسر التي تجعل نفس الإنسان تعافها وتقلص منه. وإني أستخدم هذا التعبير عن قصد، حيث عشت لحظة هذه الحالة من الامتعاض والقلص عندما رأيت لبوذا مئات من التماثيل الصغيرة والكبيرة والدقيقة والعريضة والطويلة والقصيرة والجميلة والدميمة.